سمع سمع وشوف وقرا شني قال مدرب فرنسا ديدي ديشون. انا نعاود نقرا شني قال وشني مكتوب. تصدرنا لتصنيف الفيفا لا يجعلنا مرشحين لكأس العالم أكثر من اسبانيا، البرتغال، ألمانيا، انجلترا، الأرجنتين، البرازيل و سمع سمع وشوف وقرا. المغرب، المغرب ابن عمي. شكون رجع كيجبد المغرب؟ منتخبات كبارين، مدربين كبارين رجعوا كيخافوا المغرب وكيجبدوا المغرب بانه هو المرشح للفوز بكاس العالم. واخا القضية صعيبه، ولكن المهم كنزيروهم. التوقعات كبيرة ولكن تنتظرون مواجهات في غاية الصعوبه.